شنو نعملوا بهم اسي بوريتا الله يخليك. الا ممكن غير جاوبنا على هاد الناس اللي ماتوا الله يخليك وكيستناو، والعائلات اللي خصها تدخل بحالها الله يخليك اسي بوريتا. راه شويه د الرحمه الله يخليكم، الله يخليكم شويه د الرحمه. راه الناس ما بقاتش عندها فين تنعس وفين تاكل وفين تخرج وفين تمشي. الله يخليكم راه بقينا دينا كنحشموا راه هادو خواتنا مغاربه في جميع البلدان العالم مصيبه. الله يخليكم قوموا بالواجب، دخلوا الناس بحالهم راه حنا عندنا بلاد ودوله وملكيه. الله يخليكم ما تضحكوش علينا العالم. الله يخليكم قوموا بالواجب، دخلوا الناس بحالها، حلوا الديوانه صافي بركه. يلا اخواتي سلام عليكم. راه هادشي بزاف راه. السلام عليكم خواتاتي المغاربه، كيف نتوما؟ دونك فوالا خواتي، كيما قلت لكم قبايل، ما فهمتي شي حاجه وقعت، ما فهمتي خداو شي قرار هذه يومين شي كياخذ مسيو بوريتا ان فيت سي فو مسيو بوريتا خديتي القرار تحول الديوانه ابارتيغ دو 15 جويي ان شاء الله. اي ميرسي بوكو داكشي اللي فهمنا حنايا. دونك الناس شنو عملوا؟ خداو لي بيي ديالهم. دونك اون ا كونتاكتي لي كومباني ايريان. اول حاجه اون ا كونتاكتي لا رويال اير ماروك باسكو كومبانيه ديالنا هي الاوليه. دونك كلشي كونتاكتا رويال اير ماروك في دقه واحده. غير شفنا الاخبار في التسعود قالوا غادي يحلوا ديوانه نهار 14 في 12/01 15 جويي. دونك كلشي نقص في انترنت، كلشي خدا لي بيي، شي خداه 200 اورو، شي خداه 300، شي خداه مليون، شي خداه من باري. كلشي عمرنا الطيار ديال رويال اير ماروك. تبارك الله اخواتي، تبارك الله عليكم، برافو برافو برافو. باسكو بيان سور قلنا نوصلوا الكذاب تاع الباب الدار تاع حنايا كومبانيه ديالنا، نعاونوا الكومبانيه ديالنا قبل ما نفتشوا كومبانيات اخرين. ما بقاوش لي بلاص، باسكو كان ريزيرفيو بزاف د الناس. سي بوريتا كان ريزيرفيو بزاف د الناس. راه الناس كيوصيونا، راه الناس هيدا مصيبه. بزاف د الناس مصيبه، بزاف د الناس نازله عند الناس. الحمد لله باقي الخير في الدنيا، ولكن بون با فوالا حنا طالعين في 5 شهور دابا سيدي. 5 شهور راه بزاف. راه حنا علينا نعملوا نص د العام. نص د العام سيدي. الناس ما شافتش العائله ديالها. الناس ماتوا لا والديها وندفنوا وما شافوهمش، ما حضروا الجنايز، ما شافوا العائلات ديالهم. حنا بزاف د الحاجات. اي با قمنا بالواجب باش نصبروا الناس، باش نقولوا لهم راه هذا الشيء سي قدر الله، كورونا غلبتنا في هاد الساعه. دونك فوالا من بعد بون بان فوالا راه حنا كنطوروا مع الايام، مع الوقت، مع العالم اوسي، مع العالم. دونك فوالا خديتوا واحد القرار، قلتوا غادي تحلوا. فتحتوا الخطوط، الناس شراو لي بياه. بارح في الليل عملتي واحد استجواب مع الاخ ديالنا في المغرب، فهمتي الناس. دونك ما بقاتش الافتتاح ديال الحدود للناس كامله، خاصه للناس اللي معلقه، اللي معلقين هنايا اون بان هنايا، اللي جاو على نهار يومين سيمانه، على الطبيب، على قرايه، على باساج، على فاكونس، كل واحد عليه جا و الي بلوكي. اكثر من 40,000 د الناس مبلوكي اخواتي، ما عندهم صافي تقداو الفلوس. سي نورمال، راه الناس مشات كل واحد مشى على واحد الغرض وداخل بحالو. اي سون بلوكي، ما عندهم فين ينعسوا، ما عندهم ما ياكلوا. دونك المره الاوليه شنو كانوا قالوا انه كل سفاره غادي تقوم بالواجب، وكل واحد غادي يمشي يتسجل في السفاره، والسفاره غادي تقوم بالواجب هاد الناس بالوتيل ديالهم، بالاكل ديالهم، بالتامين ديالهم، بالصحه، كل شيء. فعلا قاموا بالواجب واحد المده معينه. باغ اكزومبل ا جنيف با فوالا 9 ايام شي حاجه هيدا. كاين الناس في تركيا، في باريس، بارتو في العالم قاموا بالواجب السفارات ديالنا الحمد لله. مي فوالا ما قدروش يكملوا. اي سي با بوسيبل باسكو دو بوين دو ايكونوميك ميزانيه ما عندناش الفلوس باش نقوموا بهاد الناس كامله.
دونك بركه ما نكذبوا على راسنا، غادي نكونوا فرون، غادي نكونوا صريحين مع خواتنا، وغادي نكونوا صريحين بيناتنا، باسكو حنا عائله واحده. واليوم سي بوريتا راه حنا المغاربه اللي هازين خواتنا ماشي نتوما، داكوغ، وهازينهم بكلشي ديالهم، بالمورال ديالهم، بالصبر، بكلشي، فوالا، بالروح الوطنيه ديالنا. حنا ما نسمحوش في خواتنا ما نسمحوش فيهم فين ما كانوا في العالم. كل واحد خصو يقوم بالواجب حتى يحلونا ديك الديوانه. دابا حنايا اون اوتاج اخواتي، حنايا فوالا. هاد الحكومه هادي انا ما فهمتش كيفاش كيقرروا، علاش كيفرحونا وكيبكيونا ما فهمتش علاش. قولونا، طلقونا لواحد الطريق، قولونا قولونا لا، طلقونا لواحد الطريق، طلقوا الناس لواحد الطريق اللي يخليكم. كيفاش البارح فتحتوا الخطوط المملكه المغربيه، فتحتوا لي فونت، كلشي شرا لي بيي، ودابا صيفطونا دي ميل اليوم فول انولي. علاش؟ ياك نتوما فوزافي غاردي ديك لا دات ديال 15 للناس اللي معلقين هادوك ضروري. دون نورمالمون كان كنتو وعدتونا غادي ترجعوا ديك الناس اللي مبلوكيه مجانا على الخطوط ديالنا، تعمروا الطيار. يافي ميم دي بيلوت الله يكثر خيرهم، مي دي زوتيس، تبارك الله عليكم، برافو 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 à tout le personnel navigant ديال لا رويال اير ماروك اللي ils se sont proposés bénévoles في الوقت ديال كورونا pour rapatrier خواتنا. Et malheureusement, voilà, il y a des choses qui auraient pu être faites et qui n'ont pas pu se faire. Bon, bah, الله يكون في العون. أنا ما نمشي معاكم تما باش نعرف كل واحد راه مرون في هادي ديالو. مي فرانشمون دابا طالعين ب5 شهور، الناس راه ما عندها ما تاكل. سي بلو بوسيبل. راه حنايا اللي مقيمين، حنايا بالجنسيه بغينا ندخلوا لبلادنا، عباد الله. حنا بغينا ندخلوا لبلادنا. دونك شنو يقولوا هادو اللي ساكنين في المغرب وجاو غير باساج ومبلوكين 5 شهور؟ اسي بوريتا راه واحد الولد مسكين طاح من القنطره، 16 عام طاح من القنطره ومات، ولي بارون ديالو كانوا مبلوكين في المغرب. اسي بوريتا راه العائلات كيتشتتوا، راه الناس ماتوا. الله يخليكم حلوا الديوانه، الله يخليكم. سي بلو بوسيبل، c'est plus possible. الله يخليكم. Là ça devient une question débat. Franchement ça devient ça fait c'est une question de vie ou de mort débat. En fait débat غادي نموتوا فيها، الناس كيموتوا فيها، ناس ماتوا دو تريستيس. كاين الناس استغفر الله يا ربي يسمح لهم، الناس انتحرت. سي بوريتا الناس طلقت. سي بوريتا سي با بوسيبل دو كونتينيوي كوم سا. سبتها باب الدار، باب الدار كنشوفوهم من البعيد، من البالكون كنشوفوا خواتنا كيستناو. مي سي با بوسيبل. ارض واحده، حلوا الديوانه، خليو الناس تدخل بحالها. اون بو با كونتينيوي كوم سا سي بوريتا، سي با بوسيبل. Voilà, خواتي. Donc ensuite, quand la Royal Air Maroc, c'était complet, il y avait plus de billets. والو les billets عرفتي طلعوا بواحد السرعه، واو، بورصه طلعت incroyable. On est passé de 250 euros à 1800 euros. ومصاب غير نلقاو البيات نسمحوا حنا في حقنا مع السفاره. الناس سمحت في حقها، الناس كانت تتسدلف اللي عنده شي حاجه. مهم صافي غير قوموا بالواجب، قطعوا الوراق للناس. Il n'y a plus de place Royal Air Maroc. دوزنا لترانزافيا، عيط لهم انا قلت لهم voilà, est-ce que vous êtes sûr que les vols vont être maintenus? Est-ce que vous avez eu l'autorisation du trafic aérien par le Maroc? Est-ce que alors قالوا لي oui, il y a eu un accord pour le mois de juillet. Voilà ce que m'a répondu la compagnie Transavia. J'ai appelé il y a 2 jours, ils enregistrent les appels. Et j'ai appelé de mon portable, donc tout est enregistré. Il m'a dit des accords ont été faits pour le trafic aérien marocain avec Transavia pour le mois de juillet. Je lui dis donc, si on prend des billets maintenant, qu'est-ce qui va se passer si le Maroc change d'avis? Parce qu'on a maintenant, c'est devenu le sport favori. Donc, il m'a dit, nous, on s'engage de vous rembourser, on vous enverra un mail dès que le Maroc décidera autre chose.
et ben nous on vous enverra un mail et vous serez remboursé dans les 10 jours. Donc sachez Khouati que Transavia elle va rembourser dans 10 jours, mais Royal Air Maroc apparemment on vient de recevoir un communiqué ministériel qui est relo, il n'y aura pas de remboursement je crois, si j'ai bien compris. Donc Khouati قالوا aussi que الديوانات اللي غادي يكونوا محلولين غادي يكونوا محلولين ديال 7 غادي يكونوا محلولين ديال 7 pour Tanger. Et donc voilà, et le trafic aérien. Donc en fait, Royal Air Maroc, elle a annulé tous les billets qu'elle a vendus avant-hier pour les revendre encore peut-être demain ou après-demain ou peut-être à partir du 15. أنا ما نعرف، أنا عيطت لهم بقيت presque ساعة ونص كنستنى وكنعاود النمرة وكنعاود sur plusieurs téléphones على الله غير يجاوب شي حد. وملي جاوب شي حد لا بروميير شوز كو جو دي الله يخلي كارتي عندك تقطع حيت هذه ساعه المكانه وانا كنحاول نلقى شي حد في الخاد. دونك الله يخليك فهمني. قالت لي فوالا توتي كومبلي. قلت لها واش كومبلي واش انولي؟ قالت لي نو توتي كومبلي. هادشي يا 2 جور. قالت لي توتي كومبلي. قلت لها اعطيني ان بيي ميم ان سبتمبر لو بلو تار بوسيبل. قالت لي نو نو en fait il y a rien du tout, rappelez à partir du 15. دونك ما فهمتش انا علاش كتعملوا الدعايات. سي بوريتا راه حنا ماشي كنبيعوا بس الصابون دابا ولا في شي فهمتي، حنا خصنا ندخلوا بحالنا. دونك بركه ما تعملونا دي بوبليسيتي مونسونجير كتكذبوا على الشعب، كتكذبوا على الشعب. وهذا الشيء الشعب راه ما غاديش ينساه، ما غاديش ينساوه. سي بوريتا عرفتي سي بوريتا راه كاين الناس في الثلاجات، كاين الناس في الثلاجات حسب لهم غادي يجي ندخلوهم لا سيمين بروشين في الصنادق ميتين الله يرحمهم. اي بي مانون فوالا فوالا 30 د الحراره. واش نرجعوهم نخليوهم في الثلاجات؟ واش ندفنوهم في اوروبا؟ شنو نعملوا بهم سي بوريتا؟ الله يخليك الا ممكن غير جاوبنا على هاد الناس اللي ماتوا الله يخليك وكيستناو، والعائلات اللي خصها تدخل بحالها. الله يخليك سي بوريتا راه شويه د الرحمه الله يخليكم، الله يخليكم شويه د الرحمه. راه الناس ما بقاتش عندها فين تنعس وفين تاكل وفين تخرج وفين تمشي. الله يخليكم راه بقينا دينا كنحشموا راه هادو خواتنا مغاربه في جميع البلدان العالم مصيبه. الله يخليكم قوموا بالواجب، دخلوا الناس بحالهم، راه حنا عندنا بلاد ودوله وملكيه. الله يخليكم ما تضحكوش علينا العالم. الله يخليكم قوموا بالواجب، دخلوا الناس بحالها، حلوا الديوانه صافي بركه. يلا خواتي سلام عليكم. راه هادشي بزاف، راه عينا صافي عينا، راه غادي يحمقونا هادو من كل جهه والطريق نازلين علينا. دونك الله يخليكم اخواتي. فوالا الله يعمل شي تاويل، لا حول ولا قوه الا بالله. ما فهمناش حنايا شنو بغاو يعملوا. الطيار ولاو عملوا القرون. واش الديوانه غادي تكون محلوله غير للناس اللي عندها العمله؟ واش غير للناس اللي تقدر توفر هذا البيئه هذا؟ باسكو نهار اللي حلوا الديوانات قالوا القضيه هذيك ديال لاسيستونس ديال السفارات تقادات وغادي نحلوا الديوانه وكل واحد يعوم بحره. وي داكور، مي الناس اللي صافي 5 موا اللي هما ما عندهمش حتى ما ياكلوا حنا اللي غادي نقاطعوا لهم الاوراق. دونك شكون تقولوا لنا واش نقاطعوا مره جوج ثلاثه وشحال غادي نقاطعوا وشحال غادي يكونوا هاد لي بيي؟ سي با بوسيبل. سي كوا؟ سي اون immigration choisie? C'est les riches qui vont pouvoir rentrer au Maroc cet été ou bien monsieur Bourita? واش كتبيعنا باري الرباط ب 1800 اورو؟ مي سا با با، ايوا ملي غادي تبيعنا هاد الثمن هذا افتح الطريق ونجيو بالطونوبيل حنا نجيو في الطريق كيما مستانسين. الناس مسيبه في الخزيرات، الناس مسيبه في سبته. فين نتوما؟ واش عمركم بقيتم بلوكين في الخزيرات حياتكم؟ نتوما يا موالين الحكومه عمركم جيتوا في الطريق وعرفتوا شنو هي الخزيرات باش تخليو الناس كتشمش تما؟ شنو كيحسابكم؟ غادي نبقاو ساكتين؟ غادي نبقاو صافي؟ يلا اخواتي الله يعمل شي تاويل. فرقوا الدواء د النعاس على الشعب، وفرقوا الدواء ديال الكالمون باش نتكلموا كاملين. هادشي بزاف. ولا اخواتي الله يكثر خيركم، بالسلامه، السلام عليكم. فوالا اخواتي بارطاجيو. اللهم الحبس بلادي ولا هاد القهر هنايا. يلا اخواتي السلام عليكم والله ينصر سيدنا.